أكبر. الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا الحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا